احمد، âgé de 62 ans. السبب ديال 14 ans، 14 ans بديت كنبحث في ال prononciation ديال الحروف، كيفاش كدوز، كيفاش كذا. بديت كنفكر واش ممكن نكون عندي شي حرف ثاني واخا ندرسو او نعرفو او كذا. Puwerpo, sara mo na yan! كذا لقيت واحد الحرف جاني غريب، راه على الحروف ما كاينش، مع الحروف ما مذكورش. ان شاء الله بربي. وهو كيبان كانه حرفان، ولكن هو حرف، لان ال prononciation ديالو un point، بحال قلتي حركة واحده. ما عندناش، ما يمكنش حرف غنقولوا جوج الحروف، غنقولوا حرف. وال prononciation ديالها غتسمعوها دابا وتحاول تفكروا معايا واش ممكن نزيدوها شي تحسينات. بحال هكا داير. صدقني انا لو اعرف اقول لك، انا ذات نفسي مش عارف. يعني comme ça prononciation ديالو مشى، يعني بحال قلتي حرف مبني على الخلعة، مثلا حرف شهق مبني على الخلعة، او نزيدوه. نتوما كفكروا عاونوني فيه. المهم هو راه هاء فوق جوج نقطات بما عرفنا، عطى une prononciation je crois. كيخرج، يعني ممكن هما راه المجتمع كامل كيهمو الامر، راه هذه الابجدية راه ما معاش اللعب، يعني راه حتى الطيور كيهضروا بها. والله انتوا ناس عسل. حروف راه معروفة، هذا كاين وفكرت فيها انا باش يكون ولونا شي حاجة ندرسوها ممكن. القراية عندي من الصغر وانا كنقرا، باقي كنقرا لدروك، ما عنديش مشكل مع القراية. الشواهد بزاف شوية عندي، بزاف عندي في سميتو لي في هادشي ديال الصناعة، وعندي في البحار، عندي في بزاف، عندي شواهد ديال la construction، عندي بزاف الحوايج. هادي 14 راه لقيت وانا ولد 14، وانا ولد 14، je suis enfant، je suis enfant. هذيك الساعة كندرس كنقلب واش ممكن نخترق هاد الابجدية ولا ما نخترقهاش، ولقيتو هذا راه ممكن لي انا بالنفسيه ديالي، لقيتو بان اخترقت، لقيت une prononciation spéciale ديالي انا. يا سلام على الذكاء، ولا هتشتي يا حطه تحتك عشان خاطر الذكاء اللي بينزل منك ما يضيعش على الارض. فيها حرف واحد. هادشي اللي بغيتو، بغيت لك كاين شي دراسة في داكشي الا كان كيهم، ما كانش كيهم mes excuses. هو كاين، il existe، خصنا نعرفوه، خصنا نحترموه. حرف prononciation spéciale je crois، هذا هو الحرف. واش غير يمكن شي واحد يخرج حرف؟ ما يمكنش، راه هذا مستحيل. ولكن لقينا حنا هاد الفجوة ولقينا ليه هاد الكتابة ديالو، ولقيناه كاين لانه كيت prononça في حاله شهق، الناس كيشهق كيقول زيد شي حاجة اخرى او دبر راسك. بانني انا مختارو، ما بغيتش واحد اخر يختارو ويقول له ديالي، هذا هو اللي كيهمني انا. merci beaucoup. الله يصوب، ولا كان شي مزيان راه ممكن نجتهدوا ويكون احسن داكشي. يا سلام على الذكاء، ولا هتشتي يا حطه تحتك عشان خاطر الذكاء اللي بينزل منك ما يضيعش على الارض. Thing you protect. Yeah, I vibe like water. I change and shift, but the roots still deep like my grandma. بارك عواشرك. الله يبارك. عارف اليوم شنو كاين؟ شنو كاين؟ ها. شنو كاين؟ كورة ولا؟ لا ماشي الكره. اش كاين؟ وعلاش انا قلت لك بارك عواشرك؟ الله يبارك فيك، عاشوره. اليوم شنو هو اليوم بالضبط؟ اليوم الحد، اليوم الحد. اليوم ماشي الحد. واش يلاه فايق؟ يلا فقت من النعاس انا. اليوم ثلاث فاتح. الحمد لله على ان انا حمار، والحمد لله على ان انا بعترف بالحقيقة. محرم. فتح محرم. شنو هو فاتح محرم؟ هي اعياد اعياد. هو راس العام ديال المسلمين. راس العام، راس العام. تعرف راس العام ديال المسلمين؟ راس العام. كاين السنة الميلادية وكاين السنة الهجرية. كتعرف العواشر؟ امتى كيكونوا العواشر؟ تيكون العواشر في وقت يكونوا بالليل مع 7 ولا 8. ياك. اش من عام حنا دابا؟ في سنة هجريه، اش من سنة هجرية حنا فيها؟ حنا في سميتو راه في عام. اش من عام حنا في الميلادية؟ اختي راه حنا في 2000 2000 و 2008. 2008. واش دابا قول لي، واش بصح ما عرفتش راسك اش من عام نتايا؟ لا خلاها تا الخرز باش نخدم انا. فاش خدام؟ خدام انا في سميتو في pâtisserie. في ال pâtisserie. ايوا سيدي سير الله يسهلك. خدام اليوم واخا العواشر؟ خلاها الله. ايوا صافي. شنو في سنة 1443؟ 43. اش من عام حنا؟ 1020 1000. 1443. 1443. تبارك الله عليك، الله يسهل عليك اسيدي. استغفر الله. المغرب. شد الجوانه محمد. اقسم على بالك واش كليت درك؟ كون نقول لك واش كليت تحلم بيه، تحلم بيه تقعد 100 سنة. شوف تروح ترخف نتايا وامك واختك وما تعشيوش واش تعشيت انايا. شوف شوف يا جدك، شوف شوف يا جدك، شوف شوف هذاك الزدر. شوف هذاك واش كليت يا بغلة؟ كليت الكبده والطيحان والمرقاز والكوكاكولا، وشربنا كوكاكولا والسلطة بالزيتون وال betterave، وقول لي انت ياك جيعان، وانت يا بطاك تضرب في رب العدس في الجبال تاع الجلبه. انت قاعد مش لابس بامبرز، روح البس بامبرز. يالا بقى كلام فاضي. جاب واحد جايب لي بغل، واحد يدور برب لاتاي لاتاي يقول لك تاع الصحراء. يا ودي يا رب لاتاي هذاك الصحراء نعدينا الراسه تاعك والصحراء هذيك تاع نمي. حنا هاربين من رب السخانه وانت تجيب لي تاي حتى للصحراء وتقول لي ها والله تاي تاع الصحراء حلو، سكر بالشيبه والنعناع والشيح والعرعار. انت ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه؟ انت قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا حاجة يا جدع. مش منه اي حاجة. ده هو قالها. وانت انت مش كنت معانا هنا ولا رحت؟ مشينا عند بوك بوك وبو الراسه تاعك وبو لاتاي وبو السخانه. انا هارب من رب السخانه، جيت نتبحر نتبعني تايا برب لاتاي هذاك تاعك. انت بتتكلم جد؟ انت مات. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله ما أعرف غير منك دلوقتي يا أبو حميد. صباح الخير العزيز، واش راكم فرحانين؟ الشعب الجزائري فرح جدا بالانتصارات العظيمة التي يقدمها النظام للشعب، وهو التأهل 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 إلى المونديال، كي الشعب الجزائري يذهب إلى المونديال يلقى خدمة ويتزوج في المونديال ويشتري سيارة في المونديال ويختار زوجة جميلة في المونديال. استغفر الله. ويجد مستشفى 5 نجوم في المونديال ويلقى والله انتوا ناس عسل. ويلقى سكانير. ويلقى الحليب والزيت والدقيق، ويلقى الحياة الكريمة في المونديال. أوهمه النظام أن الذهاب إلى المونديال هو الذهاب إلى العيش الكريم، هو ان شاء الله بربي. هو الذهاب إلى المستقبل الأفضل. الذهاب إلى المونديال هو الانتقال إلى معيشة نيويورك. نيويورك. الجزائر ستصبح من أقوى الدول في العالم لأنها تأهلت إلى المونديال. الجزائر بذهابها إلى المونديال ستصبح دولة هي الأقوى اقتصاديا والأقوى في عالم التكنولوجيا، هي الأقوى في التسلح، هي الأقوى في السيطرة العالمية، وتصبح قطب من أقطاب العالم. نعم، إنه التنقل إلى المونديال. الجزائر تذهب إلى المونديال. شد الجوانب محمد. وعاش الملك وعاش تبون، وإلى الأمام، والسلام عليكم ونهاركم زين.